السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواننا الاعزاء في قناتنا قناة جمال عالم الطيور. مثل ما تشاهدون هذا المركب ايطالي الصنع. هذا المركب يسمى اومني فيت. اومني فيت هو مجموعة مثل ما تعرفون من الفيتامينات اللي يتغذى عليها الطير وكافة الطيور. يعني هذا بلجيكي الصنع اكسباير مال 2022. تتغذى عليها جميع انواع الطيور، الغندور، طيور الحوب، الفنديس، في جميع انواع الطيور. هذا خلال مرحلة القش او غيار الريش بعد انتهاء هاي الفترة، يعني هالايام ان شاء الله تبدي عملية اغرام واحد لكل ربع لتر، لكل 250 ملي من الماء. يعني للتر 4 ملاعق. الملاعق صغيرة، ملاعق مالته تكون صغيرة في داخل العلبة. لكل لتر 4 ملاعق يتخلى للطير، يتخلى كل يعني يومين بالاسبوع. هذا اومني فيت، هذا كلش ضروري للطيور، خاصة في مراحل بداية الموسم، في مراحل التخصيب ومراحل بداية الموسم، مراحل القش وغيار الريش، تغيير الريش. هذا اومني فيت، هذا كلش ضروري تخلونه اخوان. زين، مثلا تخليه الاثنين 24 ساعة يتغير الماء بمي صافي، ثم الخميس 24 ساعة يرجع يتغير مرتين بالاسبوع. هذا باتيه، هذا الباتيه هذا ايطالي الصنع. هذا الباتيه يتخلى هم لكافة انواع الطيور، كذلك لكافة انواع الطيور. طبعا يتخلى لكافة انواع الطيور كذلك خلال هاي الفترة مرتين بالاسبوع. اذا كانت الطيور ما عندها زق، ما عندها يعني طيور صغيرة افراخ، مرتين بالاسبوع. اما اذا كانت عندها مرحلة الزق والافراخ تتخلى يوميا يتخلى له فترة كمية قليلة. هذا كيلو طبعا، يتخلى له كمية قليلة بالاضافة لاكلهن الاصلي اللي هو الدخن او الحب، مثل ما تعرفون، بالاضافة الى اكلهن. احنا مثل ما قلنا هذا الباتيه عندما يتخلى مرتين بالاسبوع، يتخلى الصبح ينشال من عندهن بالليل، يتغذى عليه الطير من نال الليل، ينشال لازم من عندهن. اما مرحلة الزق يتخلى يوميا، يبقى يعني يوميا تخليهن وجبة، ملعقة طعام صغيرة يتغذى عليها الطير، مجموعة مركبات غذائية تنفع كافة الطيور. وهذا صناعته، هذا ايطالي، هذا مصدر الصناعة مالته ايطالي. هاي حبيت انوه عليها اخواني الاعزاء، اخوان المربين. هذه جدا ضرورية الان في هذه المرحلة، يعني لا تعتمد فقط على عظم الحبار او الكسب. هاي مجموعة فيتامينات تتخلى لكافة الطيور حتى تكون عندكم تربية صحيحة ونضوج صحيح لكافة الطيور. اخوكم المربي عقيل ابو مراد. يرجى ضغط زر الاعجاب والاشتراك بالقناة في قناتنا جمال عالم الطيور. تحياتي لكم.